مرحبا بكم مشاهدينا الكرام من خلال برنامج أزياء دائما عبر شاشة تيلي ماغو. كيف العادة ضيوف جداد من خلال فقراتنا الثلاثة. فقرة التصاميم غادي تكون ضيفتنا مصمم أو مصممة، فقرة توبو سرعة غادي نتعرفوا على أسرار المعلمين أو المعلمات، وفي الأخير فقرة مجوهرات غادي نستمعوا النصائح الخبراء في هذا المجال. المزيد من التفاصيل بعد الفاصل. ضيفتنا اليوم فقرة تصاميم هي مصممة شابة كتبصم اسمها في عالم القفطان المغربي. اليوم غادي نتعرفوا عليها أكثر وعلى مسارها وعلى طريقة اشتغالها وأيضا التشكيلة اللي اختارت لنا. نخليكم تكتشفوا أكثر المصممة ضيفتنا اليوم فقرة تصاميم هند الباني. مرحبا بكم عندي اليوم في الشوروم ديالي. اليوم غنعرفكم على نفسي وغنهضروا على بزاف د المواضيع اللي عندها علاقه بالقفطان المغربي، بالصنعه، بالخدمه د المعلم، بلو كافتون اون جينيرال، لو كافتون اوت كوتور. المسار المهني ديالي في الاول كانت الدراسه ديالي في المجال ديال الماليه والمحاسبه، قريت في لندن. منين رجعت للمغرب قررت انني غادي نغير المسار المهني ديالي من تسيير المقاولات، من الماليه والمحاسبه والمال والاعمال الى تصميم الازياء. الدافع الاول والاخير هو الحب ديال القفطان وحب التصاميم ديال تصاميم القفطان خاصه، والموضه والازياء، اختيار الالوان، لا تكستور ديال لي تيسو، كومون تريتي لي تيسو، كيفاش نتعامل مع الثوب. حاجه ثانيه هي ان الجمال يد المرأة كيفاش كتكتمل من بعد ما كنصمم قفطان جميل كيليق بالقوام ديالها، كيبهر الناس ملي كتدخل لشي حفل، كيبين الجمال ديالها. هذا الشيء كله جعلني انني نزيد نتعلق بالحب ديالي للقفطان ونزيد نبرز الوجود ديالي في المجال ديال الموضة والازياء. من خلال التصميم ديالي مثلا اون كوليكسيون اللي غتكون دو بريت ا بورتي بور لا فونت كي سرا اكسبوزي او شوروم، كنبدع فيها انا على حسب الخيال ديالي. شنو كنشوف مثلا من المجوهرات، يمكن تجيك فكره من خاتم او لا من ان اكسسوار وكتخرج منه رشمه، سينو على حسب الثوب، على حسب لي كولور دو لا سيزون. بالنسبه لو سور ميزور، ملي كتجي عندي اون كليونت بور ان سور ميزور كناخذ بعين الاعتبار الذوق ديال لا كليونت، لو بودجي ديال لا كليونت اي اون ميم طون المناسبه اللي غتمشي تحضر فيها بداك القفطان. كانت مناسبه صغيره كيكون العمل مختلف، كانت مناسبه كبيره كيكون العمل متقل، فيه التنبات، فيه الحجار، الطرز باغ اكزومبل. كيكون القفطان اون جينيرال متقل بالشغل، بالخدمه ديال المعلم او بالتنبات او بالطرز. اما ملي كتكون عروسه كيكون عاوتاني اون اوتر استراتيجي، كتعطيها وقت اكثر، كتشوف مي لو كونساي اون جينيرال. انا جو كونساي ما كليونت على حساب القوام ديالها، لون البشره ديالها، المناسبه اللي غادي تحضر لها. غنعرفكم دابا على قفطان كي اون كور، ان تري جولي كافتون. غادي نطرقوا اكثر للتفاصيل وغنوريكم كيفاش كنتناقش انا والمعلمين اللي عندي وانا والصنايعيه ديال ليكيب الحريفيه. هاد لو كافتون سي لو كافتون فوديت اللي غنشارك به ان شاء الله في ان ديفيلي كي بروندرا ليو ا بروكسل، كافتون شاو ماروكان. هذا هو لو كافتون فوديت اللي غنشارك به ان شاء الله في كافتون شاو ماروكان ا بروكسل. بغيت نوريكم لي زيتاب دو ترافاي. انا نورمالمون طريقه العمل ديالي هي ايتاب باغ ايتاب. دونك حنايا كملنا لا بروميير ايتاب، نبتنا دفينه كي تيسو دو موسلين دو سوا، نبتناها وخدمناها بالفلور، وريدات دي موتيف ان فلور، نبتناها بلي باييت، زدنا عليها لي كريستو. القفطان في une autre couleur comme un dégradé, c'est de la soie, c'est un satin de soie.
انا شنو اللي درت هي ان هاد الرشمه هذه اللي كبيره خدينا لو بوتي مورسو ديال الرشمه et on l'a copié ici pour donner le travail qui est vraiment très joli, très raffiné. هادو لي مانج احنا باقي داكشي من الشب باقي ما كملناش. انا في الدفينه فعاود ما نخدم بالسفيفه. اليوم اختاريت انني نخدم بلا دونتيل، دونك الدفينه غادي تكون فيها لا دونتيل والقفطان هو اللي غادي تكون فيه السفيفه باش نبقاو دائما في اطار القفطان التقليدي المغربي. هنا انا بغيت نوريكم لاسوا ديالي كي لا ميم كولور شامباني غادي نغلف بها الدفينه، لان ملي كتغلف الدفينه حنا كنغطيو هاد لي بوتيت الخيوط وهاد لي بوتي ديفو اللي كيكونوا ديال الخدمه ديال المعلم. دونك كيما قلت لكم انا جو ترافاي ايتاب باغ ايتاب. دابا انا جو سوي ساتيسفيت بهذا لو ترافاي هذا اللي درنا، مي جيمري بيان راجوتي دوطخ توش دو كولور. جات معايا خديجه هي المعلمه د النباتات ديالي، غادي غنتشاور انا وياها باش نشوفوا الا دي زيدي جي اوسي دوطخ ايدي نشوفوا كيفاش نعاودوا نشوفوا سي اون ا بوزوان دوطخ كولور باش يكون اكثر اثاره واكثر جماليه. داكوغ خديجه انت شنو ظهر لك مثلا اسكون بو اجوتي هاد لو روج مثلا هنايا في عاود هاد البيش ولا هادي نديروها هنا؟ داكوغ اوكي. هادوك هزيهم ديريهم هنا، جربي هنايا هادي هنا الداخل، هذه الخضراء ديال الحمراء فهنا كنشوفوا واش تجي هنا. وهذا مثلا نقدو هنايا نلويوه على هذه نشوفوا واش غادي يقدر يزيدنا شي. دابا هذا غادي نخليوه يكمل بالخدمه وان شاء الله يجي كيف ما انا تمنيتو يكون. غادي نوريكم دوطخ موديل كو جي بريباري بور اوجوردي. غادي يكون فيهم اون كوليكسيون ديفير دو فيلور de la soie brodée. It will be nice. Je suis sûre que you're gonna like it. Le premier caftan de la collection اللي وجدت لكم اليوم c'est un caftan en rose couleur pastel. La coupe ديالو كوب بلديه، هذا سي 100% traditionnel مطروز بالطرز الرباطي على مان، طرز مخدوم بطريقه عشوائيه. بالنسبه للقفطان حنايا خدمناه بالزواق ديال المعلم بالبليليطات فريمون تري جولي، كله مخدوم بسقلي حر سقلي بيض. Ce caftan, je l'ai créé spécialement pour le tournage d'aujourd'hui. Il est en velours de soie couleur bleu nuit, brodé en argenté, couleur en argenté et bronze, منبت بلي paillettes et aussi blé cristaux. Le highlight de ce caftan et la touche qui est très jolie dans ce caftan sont les manches. Les manches كلهم منبتين وكلهم مطروزين، هو اللي عطات القفطان جمالية وخرجاته من القفطان المغربي اللي مطروز عادي دو فلور مطروز ومنبت. Le troisième caftan d'aujourd'hui, on est toujours dans la collection d'hiver. Un caftan en velours de soie. Le velours, c'est un tissu noble.
il est travaillé avec perlage à la main كله في doré et embelli avec des cristaux mat en couleur turquoise. كله مخدوم bien sûr بسفيفة حرة والعقيدات en couleur dorée. Comme j'avais dit tout à l'heure, le caftan qui était en cours, بأن احنا دائما كنغلفوا le caftan باش كنعطيوه جمالية ورونق et on cache كاع لوك لي ديفو اللي كيكونوا ديال الخدمة بحال اللي غادي نشوفوا في هذا le caftan d'aujourd'hui. Voilà, ها هو مغلف كيعطينا جمالية ورونق القفطان. البلغة تراث مغربي أصيل. اليوم غادي نتعرفوا على قصتها مع المصممة نادية بنيس اللي حاولت أنها تطورها وديرها أكثر عصرية. اليوم غادي نتعرفوا أيضا على التشكيلة اللي اختارت لنا. نخليكم تكتشفوا العالم السحري للبلغة المغربية. الشربيل بالضبط كنت في واحد الحفله اللي هي عرس والعيالات في الاخر ديال الحفل كل شيء حيد الصباط ديالو بقى بالحفه ولان الكعب العالي بحال اللي كنعرفوا تيضر في الظهر وتي هذا وعياو العيالات الليل كامل هما واقفين بداك الصباط عالي وبقيت كنشوف فمن تما جاتني الفكره دوزت واحد 15 يوم ولا هذا وهبطت لفاس. هبطت لفاس اللي هي مدينه ديال كل ما هو تقليدي وراكم عارفين. فقلبت على صناع من هذا الشكل ديال البلاغي وبقيت معاهم كنديروا الاولى وكتخرج ماشي هي هذيك والثانيه وحنا ماشيين حتى طورناها حتى صبنا لا بلاتفورم اللي جات مع وتات الشربيل. فبقينا في كل ما هو تقليدي لان بغيت ناخذ داك الشربيل اللي هو اصلا الشربيل كتعرفون العيالات اليوم ملي كيلبسوا الشربيل كيضرهم في ظهرهم لان محدور في الارض. فخممت قلت مع اللبسه كتجي كلاس والمراه كتبغي تكون شويش عاليه وكتهذا خممنا اننا نزيدوا لها داك لا بلاتفورم اللي هي عطاتها داك الجماليه واسترجعنا حب البلغه اللي هي اصلا وصل واحد الوقت اللي هي انقرضت فيه الناس قليل اللي كيلبسوا الشربيل والبلغه المغربيه. فعلى هذا الحساب هذا خرجنا بواحد الشكل اللي هو عجب الناس. يلا خرجت واحد الموديل ولا جوج جبتو غير العائله شافوه لبسوه عجبهم وحده كتقولها الاخرى بدات تقول وحده كتقول لي صوب لي عجبني. فمن تما كانت انطلاقه والحمد لله كان عليها اقبال. انا كنت درتو خليته بلدي واحد السيده وحده اخرى دارته ولكن دارته على شكل كل رومي خلاته رومي ما دارتش انا بقيت في السفيفه بقيت في انا داك الصانع التقليدي رديت له واحد الروح لان اصلا كانوا بداو ينقرضوا. البلغه هي من قديم الزمان. شنو كانت المراه ما كانش الصبابط ما كانش هادشي. المراه كانت الرونق ديالها والجماليه ديالها باللبسه البلديه وبالشربيل. ودابا مني تطورت البنات اللي صغار اللي جون ولاو تيبغيوه تيلبسوه مع لي جين تيلبسوه مع الكساوي تيلبسوه ورد لهم حب. واصلا دابا ملي كيكون الليله ديال رمضان تيولي عليه واحد الاقبال ما نقولكش حتى الصغيورين. دايوغ ابتكرت واحد لا لين ميم بوغ البنيتات الصغيورين. خرجت اون لين اللي من 5 سنين حتى 12 عام
حتى هما ولاو تيلبسوه حتى هما تيجيو مع دابا نتوما شتيو العيالات دابا اللي كتلبس كتبغي تلبسو لبنتها. فبتفكرت داك لا لين انفا ديال الدراري الصغار من 5 سنين انا قلت لك حتى ل 12 عام. هاد التشكيله هادي فبحال قلت لك بحال هذا مني بديناها غير في المبره. بديت انا غير بالمبره في الاول وكندخل السفيفه ديما باش نبقى ديما في التقليدي، لان الشربيل تيخصو يبقى تقليدي. واخا طورناه وجبت اكسسوارات ودخلت احجار ودرت دي غالون اللي هما موالمين لداك لا بلاتفورم اللي صوبت تنصوبهم على يدي، كلشي كنصوبو على يدي. وسكيفي هذا الشيء اللي عطاها هاد النوعيه. خرجت دابا بالسفيفه بلي غالون بالاحجار بالطرز، وخليتها حتى بالطرز البلدي اصلا. طرز نطاع درت البلغه بطرز نطاع درتها تقليديه اصليه. تياخذوها العرايسات دابا باش تيديروا اللبسه الفاسيه تيخرجوا لابسينه وهذا. ودرت هذه ديال طرز نطاع تيلبسوها نهار الحنه، درتها بالخضر ودرتها بالبيض وتيلبسوها النهار ديال الحنه تيحنيو بها العرايسات. والحمد لله دابا حتى العيالات اللي هما كيكونوا حاملين ومني كيولدوا ما تيقدوش يلبسوا داك الصباط العالي، فكتجي كتاخذ مني داك البليغه حتى هي كتلبسها نهار السبوع ديالها. والحمد لله صابت واحد الاقبال جد هذا. وانا بحال اللي قلت لك سورتو عاود حيينا داك الصانع المغربي. الصانع المغربي اللي كان تقريبا بدات تنقرض، ما كتصيبهاش دابا. راه فين ما مشيتي المحلات كلهم ولاو تيبيعوها، حتى المحلات ديال الصبابط ولاو تيحطوا البلغه بحال هكا اللي دابا ابتكرنا ولاو حتى هما تيبيعوها. فالصانع المغربي الحمد لله خدم، وبقينا بحال اللي قلت لك بالسفيفه وبالاحجار ودخلنا عليها. دابا رجعت تقليديه وعصريه او ميم طون. الوغ دابا من اصلا من هنا لقدام راني احنا خدامين على واحد لالين اللي غتخرج ان شاء الله مفاجاه للجميع، اللي باقي حتى واحد دابا باقي ما خرجتش، اللي اصلا كانت انقرضت وما بقيناش نشوفوها بتاتا. فدابا ان شاء الله غادي نحيوها وغادي تكون مفاجاه. هي لالي اللي غتخرج بروشينمون ان شاء الله مع رمضان، مع احنا على اقبال ان شاء الله شهر رمضان. الوغ كيف هاد لالين غادي نخرجوها غادي تكون بواحد الكعب الجد عالي، اللي غادي تكون بالصم وغادي تكون بالتطريز وغادي تكون بواحد الشكل راقي جدا ان شاء الله. ضيفتنا اليوم فقرة مجوهرات هي فاطمة الزهراء الأزهري، ومعها غادي نكتشفوا علامات إيطالية مرموقة في صناعة المجوهرات. المجوهرات مصنوعة من الفضة الخالصة ومرصعة بالأحجار الكريمة وشبه الكريمة. أيضا فاطمة الزهراء غادي تقدم لكم نصائح مهمة باش تكون إطلالتكم مميزة. الفكرة كانت هي أننا on va proposer des modèles de marques internationales qui sont très différentes les unes des autres. Donc السيدة ملي غادي تجي عندنا في لو شوروم ديالنا elle va trouver des modèles en allant du modèle le plus classique, le plus chic, le plus glamour, d'accord, qu'on va porter avec القفطان المغربي ديالنا, qu'on va porter en tenue de soirée très chic, très élégant. Et en même temps غتلقى d'autres modèles qui sont, on va dire, un peu plus extravagants, différents. اللي غادي يوالموا السيده اللي غتكون عندها واحد الجرأة في اللباس ديالها في تناسق الالوان ديالها. دونك كيف ما تنعرفوا السيده تتلبس ملي تلبس اون بيس elle va refléter la personnalité ديالها. دونك الهدف انهم اللي غادي يدخل عندنا لا بوتيك elle va trouver le modèle qui va on va dire qui va lui correspondre et qui va correspondre à sa morphologie bien sûr et qui va lui parler. دونك هذا هو الهدف ديالنا الاولي. والهدف الثاني اللي هو très important aussi, l'idée qui était derrière justement هذا الكونسيبت ديالنا هو اننا on va démocratiser le luxe. C'est-à-dire on va rendre le bijou un peu plus accessible. Donc احنا تنخدموا avec des matériaux qui sont nobles, تنخدموا بالارجون دونك بالنقره ماشي لا بالذهب que ça soit 18 carats ou la 22 carats, ça dépend des modèles. تنخدموا بالاحجار الكريمه
donc les pierres précieuses بحال le rubis, بحال le saphir, donc voilà l'émeraude aussi. Et تنخدموا les pierres aussi semi-précieuses, donc les pierres fines naturelles, بحال la topaze, بحال le quartz, بحال l'améthyste aussi. Donc, c'est des matériaux qui sont nobles. Donc, مخدومين في des ateliers italiens, d'accord, اللي تيخدموا à la base qui sont spécialisés dans l'or. Les modèles d'Yana, ils sont très variés. Alors, on a des modèles les radiwal Mousseida pour tous les jours. Donc, pour des looks casual, radimchou sur les petites bourmettes avec le petit détail, donc qu'elle va facilement porter. Seida bhadaba li tatmchi l'amal dialha, on va lui proposer des boucles d'oreilles. Les radikounou, ils vont rehausser un petit peu le teint dialha ou le look dialha dial l'amal. Donc, par exemple, avec un costume, elle va porter des créoles qui vont venir justement donner un certain look très chic à la tenue. On a des looks on va dire un peu plus extravagant. Donc les radis لبسوهم بحال دابا juste avec un jean et un t-shirt, donc بحال دابا une manchette اللي غتكون هي en massif, ما غاديش نكونوا في الاحجار الكريمه. Pour des looks un peu plus sport chic, on va dire, on va les associer avec des pierres précieuses plus mates. دابا غادي نمشيو sur la turquoise, غادي نمشيو sur مثلا lapis lazuli, la malachite. Donc هادو c'est des pierres اللي تيجيو un peu plus sport chic, donc تعطيو un look plus casual, plus décontracté et en même temps avec une petite touche d'élégance. السيده ملي تجي عندنا لا بوتيك تقدر مثلا تجيب لنا القفطان ديالها et en fonction des couleurs, en fonction des tons, on lui propose le modèle qui va aller avec. Donc غادي نمشيو sur les rivières, غادي نمشيو sur les beaux colliers et bien sûr انا اللي تنصح السيده هو ان دابا elle est pas obligée de porter l'ensemble. Donc quand elle va porter مثلا une belle paire de boucles d'oreilles, on n'est pas obligé d'aller sur le même collier qui va avec. Donc l'essentiel c'est de dépareiller, d'accord? Et c'est tendance aussi, donc c'est ce qui fait actuellement. On ne va pas porter toute la parure. Donc نتفاداو ما نلبسوش الطقم كامل، نقدروا نلبسوا بحال دابا un joli collier غادي تمشي معاه la bague et sans plus. Alors, بالنسبة لأنواع ديال المجوهرات اللي عندنا في لا بيجوتري, bien sûr عندنا des modèles qui sont très différents. غادي نمشيو par exemple la pierre de culture qui est un modèle اللي هو intemporel تيوالم جميع السيدات. هذا ما فيهش اللون ديال البشرة, ما فيهش, دونك هذا تيجي بحال دابا سواء en bouche-trou ولا des petits pendants ولا un petit bracelet. هذا c'est un incontournable اللي تيكون عند معظم السيدات. On a aussi les bijoux, on va dire, qui ont une valeur sentimentale, les تيكونوا بحال دابا بالاحجار الكريمه. هادو حتى هما ils sont déclinés en plusieurs modèles. كاين des modèles اللي هما خفاف غادي يجيونا بحال دابا pour tous les jours avec une petite gourmette, un petit collier اللي غادي نقدروا بحال دابا نلبسوه en layering superposé qui est très tendance aussi. On a des modèles un peu plus chic et un peu plus travaillés. Donc les غادي يكونوا les grandes rivières imposantes avec des pierres بحال دابا l'améthyste associé à la perle de culture, ça donne un très très beau rendu. On a les modèles un peu avec la touche arabesque. On va associer la touche arabesque dans une belle paire de boucles d'oreilles avec soit un quartz rose, soit un saphir, et ça donne un très très beau résultat. On a aussi des modèles, on va dire, un peu plus glamour, un peu plus chic. On n'est pas dans les pierres précieuses. On est là-bas sur un travail avec de la poudre de diamant qui est très très beau, avec un très très beau rendu. Donc ça c'est pour donner une touche d'élégance et de classe à la tenue, et c'est très très beau. Alors leurs jeunes, les clientes elles sont elles penchent plus en fait vers la couleur rose. Donc le rose تيجي plus حليلو في اللبسه, تيواتي plus le teint, il est plus passe-partout. Alors que leurs jeunes, on l'associe plus à الدق البلدي ديالنا المغربي, غادي يمشي بحال دابا مع المضمه ولا غادي يمشي مع النباله. Donc alors on a essayé de réconcilier justement avec leurs jeunes en le proposant dans des modèles, on va dire, qui sont plus modernes, plus sophistiqués, un peu plus design.
عندنا لي موديل اللي عجبوا بزاف السيدات هما لي بريتيش كوينز. الوغ سكون ابل اللي هما بحال دي بياس دو موني، تيشبهوا دي بياس دو موني وتيتقربوا بزاف من اللويزات المغربيات ديالنا. الوغ هذاك لو موديل il est très joli porté, c'est très tendance et justement حنا تنقترحوه avec un look beaucoup plus moderne. Donc غادي يجي بحال دابا avec un collier en layering, غادي superposer une pièce de monnaie sous l'autre, ça donne un très beau rendu. غادي يلبسوه بوحدو avec une jolie tenue simple pour justement rehausser le look. Ou là un collier par exemple un peu plus chargé avec beaucoup de niveaux justement de British Queens. Alors, النصيحة ديالي بالنسبة للمرأة المغربية, bien sûr, qui est une femme qui est sûre d'elle, une femme qui a beaucoup de goût aussi. النصيحة ديالي, c'est qu'elle doit choisir d'abord le coup de cœur, d'accord? تقدر تواكب الموضة, il n'y a pas de problème à ce niveau-là, mais bien sûr, elle doit choisir un modèle اللي غادي يواتيها, اللي غادي يواتي la morphologie ديالها, encore une fois. Et bien sûr, le choix des pierres aussi doit être orienté en fonction de la couleur de la peau. Et elle se fait plaisir. On n'attend pas, par exemple, la pièce qui va être un prix peut-être excessif. On peut se faire plaisir à des prix qui sont abordables. ما سخيناش بكم، لكن البرنامج ديالنا سالا كنضرب لكم موعد الحلقة المقبلة ودائما عبر شاشة تيلي ماروك. إلى اللقاء.